بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، ولسه معانا الأخ عبد الرحمن الشرقاوي ربنا يحفظه ويبارك فيه، وهنكمل كلامنا عن الاختلافات اللي موجودة ما بين نسخ الفان دايك. والمرة دي هنتكلم عن إن واحدة من النسخ الثلاثة القدام اتفقت مع النسخة اللي ما بين إيدينا دلوقتي، اللي هي النسخة اللي عامة الناس بتقراها، رغم إن النسخة اللي اتفقت دي اللي هي نسخة الكراربس أو الكراريس في نسخة أقدم منها ذكر المشكلة، لكن هي قالت إيه، نبتدي بقى نكبر دماغنا، مش كل المشاكل هنذكرها. خلينا بس نراجع اللي قلناه قبل كده، ان في 3 نسخ المفروض ان هم نقديين في الفان دايك. قلنا نسخة الكراربس 1877 ونسخة 1912 اللي هي من المفترض ليها نسخة قبليها، او هي طبعت على نسخة عام 1870. وقلنا ان النص ده من المفترض ان هو كان حط فيه فان دايك احد القائمين على ترجمة الفان دايك القراءات اللي هو كان يتمنى ان هو يحطها في الطبعة الاصلية للفان دايك، لكن جمعية الكتاب المقدس رفضت ان هي تطبع هذا، يعني علشان ما يبقاش في المعركة اللي كانت دايرة حامية في هذا الوقت ما بين النص التقليدي وما بين النص المستلم. وقلنا ان في نسخة عام 1987 وان ديت هي افضل النسخ. وقلنا برضو ان النسخة ديت بالصدفة كده عرفنا ان النسخة اللي معانا ديت كان واحد عمل ليها طباعة، اللي هو المرشح للمجلس الملي فرج واصف سربانة. فاحنا هنا ان شاء الله هنتكلم عن توافق طبعتين واختلاف طبعة الكراربس وطبعة الفان دايك اللي هي العادية اللي ما بين ايد كل مسيحي قبطي او ما بين ايد مسيحي عربي عامة يعني. النص بتاع متى 6:13 بيقول: ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. طبعا دي مشكلة نصية مشهورة، الفيكسولوجية اللي في الآخر دي، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين، غير موجودة في أقدم مخطوطات وأصحها. الفان دايك طبعا ما بتحطهاش ما بين أقواس، والنسخة الكراربس أو الكراريس نفس الكلام طنشت ما حطتهاش. طبعة 1912 حطيتها ما بين أقواس، وقلنا قبل كده إن هي معنى الأقواس ديت إن هي غير موجودة في أقدم المخطوطات وأصحها. ونسخة 1987 برضو حطيتها ما بين أقواس، وقلنا الأقواس معناها اللي هي غير موجودة في أقدم المخطوطات اليونانية وأهمها. النص بعد كده المفروض متى 6:4. الفكرة برضو علشان يبقى الناس عندها فكرة ان الاقتباسات اللي احنا هنقولها الجاية ديت هيبقى فيه هامش في نسخة 1912، بينما الأقواس موجودة في نسخة 1987. 6:4 لكي تكون صدقتك في الخفاء، برضو فأبوك الذي يرى في الخفاء هو يجازيك علانية. كلمة علانية برضو صح؟ بالظبط. كلمة علانية برضو نفس الكلام في نسخة الكراربس 1877 موجودة كما هي وبدون أي تنبيه خالص، بينما نسخة 1912 نبهت على هذه أو هذا الاختلاف بأن كلمة علانية تركت، قالوا في الهامش تاء علانية اللي هي تركت علانية. ونسخة 1987 من المفترض ان هي حطتها ما بين قوسين هلالين علشان يقولوا ان هي مش موجودة في الأقدم والأصح. النص اللي بعد كده متى 20:22-23. فأجاب يسوع قال: لستما تعلمان ما تطلبان، أتستطيعان أن تشرب الكأس التي سوف أشربها أنا وأن تصطبغ بالصبغة التي أصطبغ بها أنا؟ أظن موضوع الصبغة دي هي اللي فيها مشكلة. قال له: نستطيع. فقال لهما: أما كأسي فتشربانها، وبالصبغة التي أصطبغ أنا بها تصطبغان، وأما الجلوس عن يميني وعن يساري. موضوع الاصطباغ ده في النصين بالظبط. نسخة 1912 اللي زي ما احنا قلنا قبل كده مطبوعة على نسخة 1870 بتقول عن عبارة وأن تصطبغ بالصبغة التي أصطبغ بها، وعبارة وبالصبغة التي أصطبغ أنا بها تصطبغان. الهامش بيقول إن وأن تصطبغ دي تركت في بعض المخطوطات، وبرضه تركت وبالصبغة إلخ. فالنصين دولت من المفترض ان هم عليهم برضو خلاف ما بين المخطوطات، ونسخة 1912 وضحت هذا الاختلاف وان هو ترك من بعض النسخ.
اما نسخه 1987 ديت حطيتها ما بين قوسين هلالين علشان توضح ان هي مش موجوده في اقدم المخطوطات، فبالتالي اصبحت وان تصطبغ بالصبغه التي اصطبغ انا بها او بها انا، وبالصبغه التي اصطبغ بها انا تصطبغان، ديت محطوطه ما بين قوسين، فعرفنا ان هي معناها. الاولانيه كانت عامله ايه؟ حطيتها لكن في الهامش وضحت ان في بعض النسخ تركت هذا النص، لكن ما حطيتهاش ما بين اقواس. بس احنا اتفقنا ما علينا، هي يعني تقريبا ما دام قالت ان في مخطوطات تركتها. احنا اتفقنا ان الحاجات ديت الهوامش دي بتعبر عن رغبه فان دايك اللي هو ما قدرش ينفذها. وفي برضه حاجه ان هو يعني حتى في موضوع الهوامش ده، يعني مثلا الشيخ احمد ديدات كان ماسك النسخه اللي هي بتاعت 1952 ونسخه 1970 على ما اظن، اللي هي الريفايز ستاندرد فيرجن. الفكره ان هو كان حط موضوع نهايه خاتمه مرقس، وقال ان في تعامل تم مختلف مع النسختين دولت، فواحده المفروض ان هي حطاها في الهامش تحت النص اللي هو بتاع خاتمة مرقس، وبعد كده في نسخة 1971 على ما أظن طلعت النص ده للمتن تاني، فأصبحت هذا النص جزء، بسبب ان هو برضو الضغوطات اللي بتتم من الجماعات المسيحية ان لازم تحطوا النص ده. فأنا أظن ان هو كان حاطط الحاجات دي في الهوامش علشان ما يبقاش في ردة فعل عنيفة، لذلك احنا بنجد ان النصوص اللي عليها أقواس قليلة جدا إذا ما قارنت يعني بالنصوص اللي هي عليها هوامش. يعني النص اللي بعد كده نص متى 19 16 و17. وإذا واحد تقدم وقال له أيها المعلم الصالح أي صلاح أعمل لتكون لي الحياة الأبدية؟ فقال له لماذا تدعوني صالحا؟ ليس أحد صالحا إلا واحد وهو الله، ولكن إن أردت أن تدخل الحياة فاحفظ الوصايا. هو هنا قايل إيه المشكلة في النص 16 في حتة لماذا تدعوني صالحا والله. بالنسبة لماذا تدعوني صالحا نسخة 1912 ذكرت إن في قراءة مخالفة لماذا تسألني عن الصلاح. وبالنسبة لله ذكر في الهامش ان لفظ الله. يبقى كده ان 17 هي اللي فيها مشكلة، انت بس حاطط 16 عشان السياق اللي هي جزء من 16 اللي هي ايوه صح. لماذا تدعوني صالحا هي اللي عليها خلاف ما بالمصر. لماذا تدعوني صالحا ليس احد صالح الا واحد وهو الله. المفروض ليس احد صالحا الا كذا، دي عليها خلاف في المخطوطات. السؤال نفسه لماذا تدعوني صالحا برضو عليها خلاف الاثنين. هو هنا مش موضح بتاعت لماذا تدعوني صالحا. قال اللي هي المفروض لماذا تدعوني صالحا بقت لماذا تسألني عن الصلاح. ماشي. فالنص اصبح المعنى مختلف، ان هو بعد ما كان بيقول له انت ليه بتقول لي ان انا صالح، بتقول له انت لا ليه. وهنا برضو كاتب والله تركت الله، ولفظ تركت اللي هو التاء لفظ تركت الله تركت يعني بيقراها، يعني المفروض ان في لماذا تدعوني صالحا لماذا تسألني عن الصلاح، مع ليس احد صالحا الا واحد، هنا وهو الله دي تركت بالظبط في الهامش. تمام. اما طبعة 1987 حطت عبارة او كلمة الصالح. لماذا تدعوني ليس احد صالح، اللي هو بتاعت ليس احد صالح الا واحد وهو الله. ايها المعلم الصالح هو الصالح بالظبط. فأيها المعلم الصالح ديت من المفترض ان هي في نسخة 1987 حطت كلمة الصالح ما بين قوسين، واما عبارة لماذا تدعوني صالحا ديت اتكتب في الهامش اللي هي المفروض في بعض في اهم المخطوطات ان هي في اهم المخطوطات صيغتها لماذا تسألني عن الصلاح عن الصالح. ماذا تسألني عن الصالح واحد هو الصالح. تمام ماشي. فهنا بعد ما كان تاني عند الأولانية برضو لماذا تسألني عن الصالح ولا عن الصلاح فوق اللي هي 1912. 1912 المفروض لماذا تدعوني صالح، لماذا قرأت لماذا تسألني عن الصالح عن الصلاح. تمام ماشي. عشان هي هتفرق، اصل انت ايها المعلم الصالح، فهو عاوز يقول لك الصالح ده اسم من اسماء الله ولا لا، فهو بيقول له لماذا تدعوني صالحا ولا لماذا تسألني عن الصلاح او لماذا تسألني عن الصالح، في عكة كده يعني. المهم ان النص ده اللي اتحرف علشان فيها معنى ان اجابة المسيح بتنفي عن نفسه حاجة ليها علاقة بالصلاح والألوهية وحاجة زي كده. لكن لماذا تسألني عن الصالح أظن إن هي كده بتخدم إلى حد ما يسوع، يعني إن هو لماذا تسألني عن الصالح عن الصلاح، وبعد كده يقول له
بغض النظر، هو النص فيه عكة كبيرة. يعني في ناس المفروض في قراءة ليها ليس أحد صالح إلا أبي الذي في السماوات، ده اللي موجود في أقدم كتابات الآباء. وبعدين في أغلب المخطوطات بتقول ليس أحد صالح إلا واحد. واحد يعني ايه؟ مش احنا بنؤمن بالثالوث 3، المفروض يكونوا 3، وهنا بيقولوا فهو واحد علشان كده واحد هو الصالح. برضو دي فيها مشكلة لاهوتيا يعني. التانيين اضافوا بقى ليس احد صالح الا واحد وهو الله، تمشي بقى الله ده اصلا اب وابن وروح قدس، فيبقى المسيح ما نفاش عنه الصلاح ولا حوار يعني. فهنا في خلاف على لماذا تدعوني صالح، والاثنين اتقال عليهم هوامش. لكن نسخة 1912 لها هامش مستقل عن لفظة الله، بينما نسخة 1987 ديت ما حطتش اي هوامش على لفظة الله. وهنا برضو في نسخة 1987 انفردت بان هي حطت قوسين على كلمة ايها المعلم الصالح، حطت على الصالح بالظبط. وكمالة برضو الهامش بتاع لماذا تدعوني صالح، هو قالت هنا لماذا تسألني عن الصالح، واحد هو الصالح، ده وفقا لأهم المخطوطات. النص اللي بعد كده نص متى 1:25، والنصوص اللي احنا هنجيلها دلوقتي دي تعتبر إفادة بالهوامش بس ما بين النسختين، يعني ما فيش أي أقواس يعتبر. ده النص بتاع ابن البكر ده بالظبط. 1:25 بيقول ولم يعرفها حتى ولدت ابنها البكر ودعا اسمه يسوع. البكر دي حواليها مشكلة طبعا. الفان دايك هنا ما بتبينش اي مشاكل. القديمة برضو نفس الكلام ما بتبينش اي مشاكل، اللي هي 1877. لكن نسخة 1912 حطت هامش على كلمة ابنها البكر ديت، قالت ان هي قرأت في بعض النسخ وولدت ابنا، بينما طبعة 1987 ديت قالت في الهامش وولدت ابنا ودعا، ده وفقا لأهم المخطوطات. يعني هنا بيقول ولم يعرفها حتى ولدت ابنا، البكر دي هي اللي فيها مشكلة. بدل ولدت ابنها البكر، ولدت ابنا ماشي يعني ما فيهاش البكر يعني. بالظبط. هم بينوا ان كلمة البكر ديت عليها مشكلة، او ان هي في قراءة مخالفة ليها في المخطوطات الأهم، ده وفقا ل 1987. طبعا الحوار ده كله علشان عايزين يثبتوا ان المسيح هو اول مولود لمريم عليه السلام. يعني ايه حتى ولدت ابنا؟ لا لازم نبين ان ده كان ابنها البكر. في نص بعد كده اللي هو نص متى 5:47، ده نص بيقول وإن سلمتم على إخوتكم فقط فأي فضل تصنعون، أليس العشرون أيضا يفعلون هكذا؟ ده إيه في مشكلته؟ برضو كلمة العشرون نسخة 1877 اللي هي الكراريس ديت ما حطتش أي تنبيه كالعادة. نسخة 1912 قالت إن في بعض النسخ قرأت بدل العشرين الأمم ان هو قرئ الامم. ونسخة 1987 قالت أليس الامم او الوثنيون في اهم المخطوطات. اذا النسختين وضحوا في الهوامش ان كلمة الامم ديت هي القراءة الاخرى في بعض النسخ، لكن نسخة 1987 وضحت اكتر ان الموضوع ده موجود في المخطوطات الاهم. النص اللي بعد كده المفترض ان هو نص متى 6:1. متى 6:1 احترزوا من أن تصنعوا صدقاتكم قدام الناس لكي ينظروكم، وإلا فليس لكم أجر عند أبيكم الذي في السماوات. أظن الذي في السماوات لا بركم أو ليه صدقاتكم. نص متى 6:1 في الكراريس تصنعوا صدقاتكم. كلمة صدقاتكم هي اللي فيها مشكلة. نسخة الكراريس 1877 برضو زي ما اتفقنا ان هي زي النسخة العادية ما بتوضحش اي اختلاف. نسخة 1912 حطت هامش بتقول ان بدل صدقاتكم المفروض بركم، دي قراءة مخالفة. المفروض ان هي لها هدف معين يعني. طبعا احنا زي ما احنا اتفقنا اللي هو اللي عايز يرجع ممكن يرجع للاستاذ احمد الشامي، سواء الكتاب اللي هو بتاع مخطوطات العهد الجديد بالمقارنة مع الفان دايك اللي هو اسمه كتاب المخطوطات السينائية والعهد الجديد، مقارنة ما بينهم، او طبعا الاستاذ محمد كان عامل سلسلة اللي هي تحريفات مهمة ومؤثرة. المهم ان الحاجات البسيطة دي حتى لو ما كانش المشاهد شاف ان فيها ازمة، لا
كل شيء بيتم وبمنتهى الدقة علشان يتم هدف معين. جايز احنا ما نلحظهوش لكن بتبقى الحاجات دي مهمة. احنا قلنا ان نسخة 1987 قالت بركم في اهم المخطوطات والبر عمل الخير عامة، فاصبح مش الصدقة فقط وانما البر بشكل عام. يعني يعتبر القراءة المتأخرة علشان النص اللي بعد كده بيقول فمتى صنعت صدقة فلا تصوت قدامك، فهو كأنه قال لك بدل تصنعوا بركم خليها صدقاتكم، عشان هو بيتكلم بعد كده عن الصدقة ايا كان. يعني هو بيحاول يوفق اللي هو شايفه من وجهة نظره ده هيكون تعبير افضل، يعني بيدخل تحسينات عن النص. النص اللي بعديها متى 9:8 فلما رأى الجموع تعجبوا ومجدوا الله الذي أعطى الناس سلطانا مثل هذا. ده إيه بقى اللي فيها مشكلة؟ كلمة تعجبوا. نسخة 1877 الكراريس برضو ما حطتش أي توضيح. نسخة 1912 بنقرأ في الهامش إن هو قرئ خشو، هو خافوا يعني. طبعة 1987 حطت برضو في الهامش ان هي خافوا في اهم المخطوطات. النص اللي بعد كده من المفترض متى 11:19. وده يمكن ده شبه النص بتاع يسوع الغاضب. يعني هو عاوز يقول لك ان ايه، هو المسيح عمل معجزة شفاء المشلول ده اللي كان بتاع المعجزة تخوف. فهو ليه خاف؟ المفروض يبقى فيه يعني ردة فعل ألطف، تحسينات. يعني هو شايف ان التعبير ده مش انسب حاجة. اللي بعده ايه؟ نص متى 11:19. جاء ابن الانسان يأكل ويشرب فيقولون هو ذا انسان اكول وشريب خمر محب للعشارين والخطاة والحكمة تبررت من بنيها. كلمة والحكمة تبررت من بنيها ديت هي اللي عليها خلاف ما بين المخطوطات. ففي نسخة الكراريس برضو نفس الكلام، نفس الفان دايك العادية ما حطتش اي تنبيه. نسخة 1912 حط التنبيه في الهامش ان هو قرئ من اعمالها بدل من بنيها. نص الهامش الحرفي قرئ من أعمالها. أما نسخة 1987 ديت بتوضح في الهامش إن هي تبررت بأعمالها في أهم المخطوطات. والحكمة تبررت بأعمالها. النص اللي هو من المفترض بعد كده نص متى 11:23. موضوع الحكمة تبررت بأعمالها دي يعني ليه علاقة بقى بصلب وفداء وحوارات، وهل بالأعمال ولا بالإيمان والأعمال؟ ما علينا. اللي بعده إيه؟ متى 11:23. وأنت يا كفر نحوم المرتفع إلى السماء ستهبطين إلى الهاوية لأنه لو صنعت في سدوم القوات المصنوعة فيك لبقيت إلى اليوم. النص ده حضرتك برضو اتكلمت عنه في تحريفات مهمة، إن هو الخلاف حول المرتفع. في نسخة الكراريس برضو نفس الكلام، حطت النص كما هو بدون أي تنبيه نهائي. لكن نسخة 1912 حطت في الهامش اللي هي قرئت هل ارتفعتي، فأصبح الشكل مش بصيغة خبرية وإنما بصيغة استفسارية أو استفهامية. أما نسخة 1987 وضحت إن هو في أهم المخطوطات ألعلك ترتفعين إلى السماء، برضو نفس الكلام إن هي الصيغة استفهامية وليست صيغة خبرية. النص اللي بعد كده ده تقريبا ليه علاقة بطبيعة كفر النحوم نفسها، هل هي أصلا على حاجة مرتفعة ولا؟ النص اللي بعد كده متى 13:55. أليس هذا ابن النجار؟ أليست أمه تدعى مريم وإخوته يعقوب ويوسي وسمعان ويهوذا؟ بالظبط. في الأسامي فيها اختلاف صح؟ يوسي أو يوسيا. النص ده عليه خلاف برضو ما بين المخطوطات. كلمة يوسي ديت في بعض المخطوطات من المفترض يوسف. فنسخة الكراريس برضو نفس الكلام، ان هي توافقت مع الفان دايك العادية يوسي زي ما هي ومفيش اي تنبيهات بالظبط. اما نسخة 1912 وضحت ان في اختلاف في الهامش. نص الهامش بيقول قرئ يوسف بدل يوسي، في مخطوطات بتقول يوسف بالظبط. اما نسخة 1987 وضحت ان في اهم المخطوطات قراءة يوسف. مش عارفين اخو يسوع كان اسمه يوسي ولا يوسف. طيب دي الحالات اللي هي انفردت بيها طبعة واحدة بس، والطبعات المختلفة رفضت او يعني ما كانش ليها دور، سابتها زي الفان دايك بالظبط. النسخة ديت ونسخة 1877 الاثنين اتفقوا مع الفان دايك العادية، لكن النسخة ديت كانت تعتبر ابرز شيء فيها ان هي يعني ليها اضافات او ليها بالتوضيح اكتر في الاختلافات عن النسخ الثانية. النص الاول نص متى 5:44.
5:44 وأما أنا فأقول لكم أحبوا أعداءكم، باركوا لعينيكم، أحسنوا إلى مبغضيكم، وصلوا لأجل الذين يسيئون إليكم ويطردونكم. في كده تشكيلة كده. المفروض ان نسخة 1912 ونسخة 1877 ما كانش معاها اي مشكلة ولا اي تنبيه خالص، ويا جماعة النص مقدس ومن كلام الله. لكن في نسخة 1987 للأسف بنجد ان باركوا لعينيكم واحسنوا الى مبغضيكم ديت محطوطة ما بين اقواس، وبرضه كلمة يسيئون اليكم ودي برضه محطوطة ما بين اقواس. وطبعا زي ما احنا قلنا قبل كده ان الاقواس بتدل على انه غير موجود في المخطوطات اليونانية الأهم والأقدم. هو طبعا النص ده من النصوص اللي ليها مقابل في إنجيل لوقا، فهتلاقي النص في أقدم المخطوطات وأصحها ما كانش فيها كل ده. أحبوا أعداءكم، باركوا لعينيكم، أحسنوا إلى مبغضيكم، دي اللي مش موجودة صح؟ أحسنوا إلى باركوا لعينيكم، وبعدين صلوا لأجل الذين يطردونكم على طول، مفيش يسيئون إليكم بالظبط. فهو لما جه يدور في إنجيل لوقا على النص اللي شبهه فيها أحسنوا إلى مبغضيكم وفيها باركوا لعينيكم برضو فهو جه يعني يوفق عشان يكون كلام المسيح في إنجيل لوقا زي كلام المسيح في إنجيل متى بالظبط. المفروض ان النص اللي بعد كده متى 6:6 هنا وأما أنت فمتى صليت فادخل إلى مخدعك واغلق بابك وصلي إلى أبيك الذي في الخفاء فأبوك الذي يرى في الخفاء يجازيك علانية. برضو نفس الكلام ان النسخ كلها اتفقت مع النص علانية برضو هي اللي فيها إلا كلمة علانية في النسخة ديت محطوطة ما بين أقواس. النص اللي بعد كده نص متى 15:8 يقترب إلي هذا الشعب بفمه ويكرمني بشفتيه وأما قلبه فمبتعد عني بعيدا. المفترض ان الجزء اللي عليه خلاف ما بين المخطوطات اللي هو يقترب الي وكلمه بفمه وحرف العطف اللي هو الواو، الثلاثه دولت اللي هو هتبقى هذا الشعب يكرمني بشفتيه على طول بالظبط. اما يقترب الي وبفمه والواو اللي هي اللي بعديها ديت المفروض ان هم محطوطين ما بين اقواس في نسخه 1987. اما النسخ الثانيه بتضعها زي ما هي بدون اي تنبيه على اساس يعني ان هي جزء من النص ومفيش عليها اي خلاف خالص. النص المفروض بعد كده نص متى 17:21 ده بيقول واما هذا الجنس فلا يخرج الا بالصلاه والصوم، النص بالكامل بالظبط. النص ده من المفترض برضو ان هو عليه خلاف ما بين المخطوطات. اقدم المخطوطات ما فيهاش النص بالكامل. نسخة 1912 ونسخة الكراريس اللي هي 1877 ما حطتش اي تنبيه نهائي، ونسخة 1987 فقط هي اللي تكرمت يعني وحطت الاقواس على هذا النص بالكامل. طبعا النصارى بيقول لك يعني النص ده مهم علشان بيأكد على أهمية الصلاة والصوم ومش عارف دعم العبادات الروحانية ويعني علشان يخلق لك كده ان في نصوص بتتكلم عن الصلاة والصوم والكلام ده، خاصة الصوم يعني في العهد الجديد. النص بتاع متى 18:11 لأن ابن الإنسان قد جاء لكي يخلص ما قد هلك، النص بالكامل بالظبط. النص ده طبعا يعني ده إضافة علشان يوضح لك ان المسيح يعني هو ليه نص موازي ولا ليه نص موازي. هو يعني مضاف اكتر من مرة، اظن مرتين في انجيل متى وفي انجيل لوقا، واصله في مكان تاني لكن ملوش علاقة، السياق ملوش علاقة بالصلب في ده. المهم ان النص اللي هو يعني قصة الراجل اللي هو مش عارف مين اسمه، حاجة العشار كده، زكى العشار. النص من المفترض ان هو برضو ما فيش اي مشكلة عليه خالص ما بين النسخ اللي هي 1912 ونسخة 1877، لكن بنجد في النسخة اللي هي 1987 ان النص بالكامل محطوط ما بين قوسين. النص بالكامل بالظبط. خلي بالك نادرا لما تلاقي ترجمة فان دايك بتشير الى ان نص بالكامل عليه مشكلة. خلينا نقول اللي هي يعني يعتبر علشان كده ممكن تكون قابلت بعض المشاكل بخصوص موضوع الأقواس، لأن هو الأقواس في النسخة دي كثيرة وسعها وكبيرة نوعا ما. النص المفروض بعد كده نص متى 20:16 هكذا يكون الآخرون أولين والأولون آخرين لأن كثيرين يدعون وقليلين ينتخبون. الخلاف على جزئية لأن كثيرين يدعون وقليلون ينتخبون. الجزء ده غير موجود برضو في الأقدم والأصح وفقا لنسخة 1987 لأن هي حطها ما بين أقواس، لكن للأسف النسخ التانية برضو نفس الكلام اللي هي زي ما بتحطش أي تنبيه ولا كأن في أي شيء يعني. النص اللي بعد كده نص متى
26/28. لأن هذا هو دمي الذي للعهد الجديد الذي يسفك من أجل كثيرين لمغفرة الخطايا. من أجل كثيرين دي هي اللي عليها مشكلة، صح؟ لا، اللي هو حتة العهد الجديد كلمة الذي للعهد الجديد. هنا يعني نسخة 1912 هي من المفترض احنا بنتكلم عن دلوقتي الاختلافات اللي بتوضحها طبعة واحدة بس. هو نسخة 1912 حطت حاجة كده يعني مش مؤثرة قوي، اللي هو حتة لفظة الذي، ان هذا هو دمي الذي للعهد الجديد. الهامش بينبه بيقول ان هو قرئ هذا هو دمي للعهد الجديد، يعني كلمة الذي تعتبر محذوفة من القراءة اللي وضحتها في الهامش. اما نسخة 1987 حطت كلمة الجديد ديت ما بين اقواس. النص اللي بعد كده نص متى 15/5، ده بحسب النصوص اللي موجودة في نسخة 1912 وحسب النسخة 1877 وحسب النسخة اللي ما بين الأستاذ تعب. أما النسخة اللي ما بين إيدينا ديت هي بتحطها لكن في العدد 6 مش 5. النص ده ضمته يعني تقسيم مختلف. وأما أنتم فتقولون من قال لأبيه أو أمه قربان هو الذي تنتفع به مني فلا يكرم أباه أو أمه. المفروض ان عبارة امه ديت ما بين قوسين. احنا هنا لو جينا بصينا بس بشكل سريع عشان هو في 2 امه هنا. هو الفكرة ان هو النص زي ما احنا قلنا متقسم على عددين، العدد 5 والعدد 6 في النص ده تحديدا. فكلمة امه التانية ديت محطوطة ما بين قوسين علشان تدل ان هذا النص برضو غير موجود في الاهم، بينما في النصوص الاخرى اللي هي بتاعت 1912 و 1877 لا يوجد عليها اي تنبيه نهائي. النص اللي بعد كده نص متى 26/59. وكان رؤساء الكهنة والشيوخ والمجمع كله يطلبون شهادة زور على يسوع لكي يقتلوه. بالظبط. فين المشكلة؟ جزء على كلمة الشيوخ، رؤساء الكهنة والشيوخ. كلمة والشيوخ ديت محطوطة ما بين قوسين في نسخة 1987، لكن نسخة 1877 ونسخة 1912 ونسخة الفان دايك ديت لا تضع عليها أي تنبيه. دي اللي حطها ما بين قوسين. بالظبط. النص اللي بعد كده متى 28/6. ليس هو ها هنا لأنه قام كما قال هلم منظور الموضع الذي كان الرب مضطجعا فيه. كلمة الرب، النص ده مهم لأن هو كان في خلافات حصلت ما بين الطوائف المسيحية، مين اللي مات، هل هو الرب بنفسه المتجسد ولا اللي هو الجسد، يعني أظن اللي هو بتاع الرب. فده يعني خلاف ما بين الكاثوليك وما بين الأرثوذكس. كلمة الرب عليها خلاف. بالظبط. النص في نسخة 1877 ونسخة 1912 اللي هما الاثنين برضو متفقين مع النص اللي موجود ما بين أيدي كل مسيحي، لكن في نسخة 1987 للأسف بنجد النص ما بين قوسين كلمة الرب. فده طبعا ده علشان بس دي من الخلافات اللي الناس بتقعد تقول لك اصل احنا الخلافات ما بين الطوائف ما اثرتش، اصل احنا مش عارف ايه. طبعا ده كله كلام باطل. واللي حتى يعني يشوف حتى في النصوص اللي هي عليها خلاف في الترجمات بتجد ان حتى الارثوذكس نفسهم اصلا مش متفقين على وضع هذا النص في النصوص القبطية المختلفة. النص ده بالتحديد بيبين ان في خلاف حصل لاهوتي وعلى اساس هذا الخلاف حصل تغيير. النص اللي بعد كده متى 28/9. وفيما هما منطلقتان لتخبر تلاميذه إذا يسوع لاقاهما وقال سلام لكما فتقدمتا وأمسكتا بقدميه وسجدتا له. بالضبط. الخلاف هنا حول عبارة وفيما هما منطلقتان لتخبر تلاميذه. النص ده اللي هو وفيما هما لحد تلاميذه محطوطة ما بين قوسين في نسخة 1987، بينما النص في 1912 والنص في نسخة 1877 لا تجد النص عليه أي تنبيه. هي برضو يعني صياغة لغوية كده علشان الدنيا تبقى واضحة، إضافة تحسينية يعني. احنا نكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو، وهنعمل فيديو تاني بعد ده على طول هنتكلم فيه عن ان النسخة الصغيرة دي اختلفت عن كل الباقي فقط في الهوامش، يعني ما حطيتش قواس ولا حاجة، لكن بس
وضحت أو علقت حاجة في الهامش. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر عجبني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسونا من صالح دعائكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.